أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص. سبحان الله. حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن فإن تولوا فقل حسبي الله لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى
ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما سبحان الله. ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما ربك فحدث صدق الله